قادری، ابن حضرت مولانا حضرت سید محمد شاہ صاحب قادری، ابن حضرت مولانا حضرت سید غلام غوث شاہ صاحب قادری، ابن حضرت مولانا حضرت قطب معظم اہل اللہ سید غلام قادر شاہ صاحب قادری، ابن حضرت مولانا حضرت قطب معظم سید ابو الفرا محمد فاضل الدین قادری، را بارف کے فرق تفاخر دا دارین منور فرما، یا نور الانوار یا مظہر الاسرار، الہی بحرمت النبی سید الابرار وآلہ الاطہار وصحابہ الاخیار بحق یا شیخ عبد القادر شیئا للہ شیئا للہ شیئا للہ ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم وتب علینا انکا انت التواب الرحیم رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء قال كذلك الله يفعل ما يشاء وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين وإذا مرضت فقل يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء لي خمسة نطفي بها حر الوباء الحاتمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة الزهرا سلام الله عليها يا شيخ عبد القادر شيئا لله وفقد عمري إلى الله إن الله بصير بالعباد فبقاه الله سيئات ما مكر صلى الله تعالى على رسوله خير خلق نور عرشه وزينة فرشه إمام الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وإخوانه أمجاد أزواج ذرياته وآل بيته وعترته وعشيرته وأحبابه وأمته وأولياء أمته وعلماء أمته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.